السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال يا ربي. معكم هاجر من قناة مطبخ هاجر او cuisine هاجر. هكايا بدلت السمية ديال la chaîne، اللي كيبغي يدخل بالفرنسي يلقى هكا cuisine هاجر تجيه ساهله. هنايا غندير معكم واحد الجولة في ايكيا، جولة غزاله الصراحه. كما كتعرفوا ايكيا كاينه غير في كازا، كاينين جوج دابا اللي كاينين، كاينه وحده في الزناتة وكاينه وحده في موروكو مول. هنايا غادي نشارك معكم واحد الجولة اللي ديال ايكيا اللي كاينه في الزناتة. ها نتوما غنبقاو معايا. هنايا غادي نوريكم هكايا فقط بعض الموديلات ديال البيوت النعاس، الصالون اولا séjour. مهم كيعاونوكم حتى الا بغيتو تفرشوا، بغيتو تنظموا، بغيتو تقادوا اي حاجة في داركم، اي coin عندكم في الدار. عندهم صراحة داكشي top top. شوفوا هاد la cuisine كي دايرة، كيوريوكم كل حاجة ممكن تحطوها، كيفاش ترتبوها. شوفوا هنايا الخشب الابيض كي كيجي في la cuisine، صراحة كيجي شي حاجة غزاله. هنايا غادي نشارك معكم هكايا واحد بعض هكا les pièces ولا les articles اللي كاينين وموجودين هكايا، كل حاجة بوحدها. يعني الا كنحتاج لواحد غير هكا حاجة بوحدها، بحال هادو دايرين 35 درهم. هذا واحد الكرسي هكايا اللي كيدار في la salle de bain، في الحمام، كيدير ب 55 درهم. هاد les boîtes دايرين ب 65 درهم، راه فيهم بزاف ديال les boîtes الصغار والكبار، هكايا كينفعوا بزاف ديال الحوايج في الكوزينه. هاد les carafes اولا هاد les bouteilles ولا القراعي ديال الزجاج بهذيك اللعيبة دايرين 55 درهم تقريبا، فيهم ايطرو ديال liquide اللي كيهزو. هاد الفويطات ب 35 درهم، وهاد العصاره ديال القهوة ب 100 درهم. وهنايا بزاف ديال الانواع والاشكال ديال القراعي ديال الكيسان. مهم اي حاجة تعجبكم طيح لكم في بالكم تلقاوها هنايا. هنايا هاد القريعات ديال الزجاج دايرينهم هكايا شوية مبدلين، زادوا فيهم هاد les cœurs بالاحمر ب 55 درهم، زوينين هكا يصلحوا العصير، الماء، الزيت، اي حاجة. هنا الزليفات هكايا في هاد الحجم ب 10 دراهم، راهم ثقالين دوك الزلايف ثقالين، هادو ب 20 درهم، يعني حجم كبر شوية من الاخر وكاين حجم اكبر منهم بجوج. هنايا هاد الموديل هذا داير ب 60 درهم اولا 12%. كيبانوا هكايا شكل زويون، داروا فيهم هكايا، ديروا فيهم les salades fruits، les salades، اي حاجه. المهم des saladiers تحط فيهم les fruits، تخلطوا فيهم هكايا الكيك اولا اي حاجة بغيتو. هنايا هاد l'ensemble غزال وعجبني، فيه les tasses مع الطباصل داير 550 درهم. هانتوما شوفوا les tasses والطبيصلات كي دايرين. الزلايف الا بغيتو تزيدوهم كتزيدوا الحبة ب 60 درهم. هنايا كاينين غير الطباصل الكبار وال moyennes و les tasses. هنايا هاد الزليفات هادو ديال واحد النوع ديال الخشب، هما شوية صراحة غاليين، دايرين لهم 100 درهم غير هذيك الزليفه صغيره، وهذا ب 15 درهم، وفيهم تا هما الاحجام ولكن زايدين شوية صراحة هادو في الثمن. وقيله ديك la matière باش مصايبين هي اللي غلاتهم. هنايا الانواع والاشكال والاحجام المختلفة ديال الطباصل، اللي بغى اي لون اي شكل كتلقاوه هنايا صراحة. اللي بغى يقاد ال service ديالو ديال الطباصل لراسو يقادو على حساب هو وكيف بغاة يحطو، كيف بغا يقادو يعني الاحجام واللوان. هانتوما شوفوا اللوان كي دايرين غزالين الصراحه، كل شيء اللي تحتاجوها تلقاوها، يعني جميع الانواع والاشكال ديال الاواني كاينين هنا. هانتوما هاد les bols هادو 150 درهم ديال l'inox، حتى هما هكايا زوينين ينفعوا لاي حاجة، هكا تخلطوا فيهم اي حاجه، تحطوا فيهم اي حاجة. هنايا هاد الصينيات كاينين في ال doré و l'argenté، غير هما شوية زايدين في الثمن. انا اللي لاحظت هاد المرة هادي بحال شحال من حاجة حتى هي زادوا فيها في الثمن، يعني كلشي تزاد حتى هما زادوا في شحال من حاجة. يعني كاين البياسه اللي زادوا فيها 10 دراهم، كاينه اللي تزادت فيها 40 50، كل حاجة وشنو تزاد فيها. يعني من الافضل الواحد يمشي يخلي حتى les soldes باش ياخذ هكا شي حاجة ناقصه في الثمن. هادو les sets de table 90 درهم، كاينين ديال 60 درهم، ديال 65 درهم على حساب. غير هما مصايبين من الدوم، يعني فيهم هذيك الريحة ديال الدوم شوية مجهده اللي. هكا اللي ما عندوش شي حساسية لهذيك الريحة ولا لهذاك المادة باش مصنوعين، هما طبيعيين يعني مصنوعين طبيعيين وكيجيو زوينين في الشكل ديالهم. غير هما غيبغيو هادو مرة مرة يتشمشوا، غادي يعني مع الوقت غادي يبداو يكحالوا ويقدروا يجمعوا هكايا شي حشرات، يعني حيت شوية هما مصنوعين من واحد المادة في شكل. هاد المقالي هادو تقالين 110 دراهم. وهنا يعني كاين des ensembles les fourchettes les cuillères، هادو اللي كتحطوا فوقهم en inox هكايا اي حاجة سخونة. هذه كبيرة دايرة ب109 دراهم. كاينه المهم هنا كاينين بزاف الانواع والاشكال د المقالي هكايا ديال الطاوات، اللي بغى هكايا les gamelles ولا الطاوات الكبارين الصغار تقالين تا هما بالاثمنه، كاين من 279 الصغيرة و500 درهم الكبيره. هنايا هاد l'ensemble فيه ربعة l'inox دايرين 150 درهم، دايرين ب l'inox ما كيتصدى ما والو، داكشي باش كيكونوا شوية زايدين في الثمن، يعني كتاخذوا حاجة اللي كتبقى لكم مده طويله. هنايا هادي بالغطايه ديالها ب145 درهم، زويونه حتى هادي، كتنفعكم بزاف الاستعمالات، تسلقوا فيها اي حاجه، طيبوا فيها اي حاجه، حتى هي ثقيلة وزوينه. هنايا هاد ال moule اللي كيدخل الفران ب35 درهم، حتى هو هاد الشكل زوين جاي carré، مهم حتى هو الشكل ديالو زوين. كاينين صراحة بزاف بزاف ما يدار، يعني اللي ما شرا يتنزل، واخا الواحد يضرب غير دويره يشوف هكايا شنو كاين، شنو الجديد، شنو الحاجة اللي المهم اي حاجة تحتاجوها في الدار كتلقاوها هنايا، لا في ال décoration لا في هكا شي حاجة تحتاجوها في الكوزينه. المهم بزاف ديال les astuces كيعاونوكم هنايا. شوفوا هاد الصفايات كاينين حتى هما فيهم الاشكال والانواع، هادو دايرين ب 130 درهم، 129 درهم كبارين. كاينين الصغار هنا دايرين ب 50 درهم، وكاينين شكل اخر تا هادو. هاد الصفايات هادو تا هما زوينين صراحه، كينفعوا في اي حاجه، راكم عارفين كتبغيو تسلقوا شي حاجة تصفيوها، بزاف الاستعمالات. وهادوك الاخرين بهداك الشكل دايرين ب 130 درهم، 129، 130، هي فاش كتكون 129 هي 130، راه ما كاينش شي فرق. هانتوما تشوفوا الانواع والاشكال ديال الصفايات، غزالين صراحه، كاينين بزاف ديال انواع الصفايات. هادو دايرين ب10 دراهم هاد الصوفر، والاخرين دايرين لهم شي 13 درهم. هنايا المقص ديال الكوزينه، ضروري خصكم كيخص المقص في الكوزينه، دايرين هنا جوج، واحد كبير واحد صغير. هادو حاسبين ليهم بشي 15 درهم. هنايا هاد les moules، انواع ديال les moules ديال les cakes، جميع الاشكال، يعني اي شكل تخيلوا، لي داير هكايا طويل، مستطيل، كلشي كاين ديال les madeleines. وصراحة عندهم qualité زوينه، اللي زعما هنايا اي حاجة خديتوها تاخذوها بعينيكم مغمضين، تاكدوا باللي انها ما طرا ليها حتى حاجه، كتبقى يعني شي حاجة كتاخذوها كدوم. هنايا هانتوما كتشوفوا كاع الاشكال والانواع ديال هنايا هاد les ciseaux كيستعملوهم، ما عرفتش الصراحة باش كيتستعملوا هادوك. هنايا هاد les serviettes ب 60 درهم، ربعه ديال les serviettes ب 60 درهم. وهنايا وحده ب7 دراهم، اللي بغا غير وحيده ب7 دراهم. هكا اللي الماعن الكوزينة تنشفوا بهم اي حاجه. مهم هنايا هاد les sets ديال les couteaux ب25 درهم. كاين هاد les ciseaux هكايا بوحديهم. وهنايا هادو ديال les épices، هاد القريعات الصغيورين، هانتوما ربعة حاسبين ليهم 35 درهم. وهذا ديال الخشب يلاه جابوه ب35 درهم حتى هو. هكا اللي بغى يحطو في الكوزينة يلصقو في شي coin وكيحط فيه دوك الربعه. وهادو ثلاثة دايرين ليهم 70 درهم، هادو كيتسدوا بواحد الطريقة اخرى مبدله على الاخرين وشوية صحاحين على الاخرين. الاخرين انا خديتهم بحال الغطايه ديالهم بلاستيك دغيا كتهرس. هنايا هادو كيتحطوا فوق الكراسه، الانواع والاشكال والالوان، صراحة كاع الالوان دايرينهم وزويونين، يعني داي معامرين ب la boîte مزيان. فيها نتوما الاحمر، فيهم ال bleu، فيهم ال beige، le gris، اي لون بغيتوه. هاد الكراسة هادو دايرينهم 60 درهم. الا بغيتو ديوهم هكايا ديروهم في الحمام ولا تطلعوا هكا فوقهم، كنتو هكا فوق الكوزينة بغيتو تجبدوا شي حاجة راهم صحيحين. هاد الفوطات هادو 100 درهم، تا هما فيهم اللوينات. يعني اي حاجه تخطر لكم على بالكم تلقاوها هنايا. العلاقات، الانواع والاشكال كاينين ديال العلاقات هادو، 8 ديال العلاقات تقريبا 95 درهم. كاين مقل في الثمن، ولكن هادوك صحيحين وهكا كتاخذوا 8، يعني زويونين. هانتوما شوفوا الانواع والاشكال ديال العلاقات، صراحة زوينين. هكا اللي يبغي يديرهم هكايا في des bureaux، في الدار، بيت النعاس، في اي بلاصه، في الكوزينه، علاش لا. كاينين اشكال والانواع ديال العلاقات. هادو دايرين لهم 20 درهم، ديال البلاستيك ماشي ديال الخشب. هادو ب20 درهم، حتى هما زويونين. هادو حتى انا كنت خديتهم، نفعوني. وفيهم هانتوما ما عقلتش بالضبط شحال فيهم، المهم فيهم بزاف. هاد الباله هادي مع الشطابه ديالها ب 30 درهم، زويونه هادي. يلاه هاد الموديل هذا يلاه شفتو هاد المره، ما كانش ديك المره، كان موديل واحد اخر transparent. هذا زوين. هنا هاد السليلات هادو اللي كيبغي يدير فيهم حوايج موسخين هكا في بيت النعاس ولا في بيت الدراري، كيتحطوا فيهم الحوايج، كيجي فيهم ديكور زوين. وهنايا هاد l'abat-jour هذا ب 700 درهم، هانتوما الشكل ديالو، يتحط هكا في الصالون في شي coin يجي زوين الصراحه. وهنايا هادو صغيورين ب 70 درهم، كيتحطوا فوق البيرو. وهادو ب 209 دراهم، شوفوا كي دايرين، فيهم هذاك الفوق وهذا صغيور لتحت، جوج، يعني جوج ديال البولات زويونين. هادو ب 1000 درهم، حتى هما شكيل غزال. هاد les tapis دايرين ليهم 109 دراهم، كاتبين فيهم هكا مرحبا، وراهم زوينين صراحه، يتحطوا هكايا قدام الباب ديال l'appartement. هنايا les miroirs، انواع والاشكال ديال المرايات، الصغار والكبار. دايرين جهة كاملة ديال المرايات، يعني كل جهة كتلقاو فيها حاجة باش اللي كيقلب على شي حاجة يلقاها بسهوله. هنايا هاد les pots، هاد البويض دايرين لهم 30 درهم، دايرينهم بالبديع. كتحط فيهم des plantes بحال هكا، كتحطوهم فيهم. هنايا الشميعات، هنايا ربعة ديال الشميعات حاسبين ليهم 28 درهم، زوينين وكيكونوا parfumés، كيطلقوا ريحه غزاله. وهنايا هاد la fleur هادي وريضه اصطناعيه ب 12 درهم 240، زوينه، ثمن زوين. هاد ال vase هذا تا هو شوفوا غزال، يلاه بدلوه، كانوا داروا واحد ال vase هذا جديد، هاد ال vase هذا جديد بشي 50 درهم، وهادو ب45 درهم. هاد les plantes تا هما زويونين صراحه، كيجيو زويونين هاد les plantes. اللي ما فيه ما يقابل، ما يسقي ما والو، كيبقاو ديما زوينين. كتحطوهم في شي coin تيبقاو ديما زوينين. هادو تا هما هكا كيتحطوا ديكور، كتحط فيهم شميعه، 130 درهم، بالكحل وفي الابيض. هانتوما شفتوا هادشي صراحة كله غزال، واللي بغى يدير الديكورات في دارو، بغى يدير حتى les plantes، مهم عندكم هنا le choix، ديروا اللي بغيتو. هانتوما شفتوا الاشكال والانواع. شوفوا هنايا عجبوني هادو، دايرينهم هاد les pots بالخشب وهكا كتحطوا فيهم الوريضه اللي بغيتو. هانتوما شوفوا هادي جات زوينة الصراحه، هكايا هاد الوريضه مع هاد le pot جات عاطيه منظر غزال الصراحه. هنايا نفس le pot كنحط هكايا فيه دوك les plantes كاملين، اي plante حطيتها فيه صراحة كتجي زوينه. هانتوما هاد اللوايه هادي حتى هي زوينه، هكا كتجي. اثمنه المهم 60، 50، على حساب، 70 درهم، كل وحده والثمن ديالها. بحال هادو تاني، هادو 120 درهم les pots، وكتحطوا هكا فيهم هذيك la plante بهذا الشكل، كيجيو هكا حتى هما زوينين وعاطين منظر غزال. مهم كلشي صراحة زوين. هنايا هادو، شوفوا هنايا هادو دايرين غير 300، زوينين هادو. وهكا الا بغيتو تعمروهم بهادوك الورد اللي يابس وكتكون فيه ريحه زوينه، هاد الباكيه كدير ب10 دراهم. كتاخذوا هكا وحيده وكتعمروا بها داك ال vase وكتحطوه، حتى هو كيجي هكاك منظر زوين، وحتى الريحة كتعطي ريحه زوينه. هنايا هادو دايرين 64، 65 درهم، 13%. هاد هكايا هادو خلاص راه كنت شاركتهم معكم في الاول، دايرين 30 درهم. حتى هما كيجيو زوينين. هاد les pots حتى هما بهاد ال rose كيجيو هكا زوينين، 15 درهم، 12 13 درهم، 13 درهم. هانتوما زوينين وتا هما تقيقلين، كتحطوا فيهم هكايا la plante اللي بغيتو، اي وحده فهادوك كاع اللي فاتو ممكن تحطوها هكايا فيهم كتجي زوينة. ضروري بصح هما ما كيديروا ما كحل من التحت باش نتوما تحطوا فيهم اللي بغيتو. هانتوما هادي جات زوينة مع هاد la plante، جات مع هادي. هانتوما شفتوا، يعني نتوما كتختاروا الشكل اللي بغيتو، كيحطوا لكم les pots اللي عندهم والنباتات كاملين اللي عندهم، وانتم هكا كتبداو تجربوا، كتشوفوا نتوما اللي اقتنعتوا بها، اللي عجباتكم، اللي جاتكم مناسبة ولا تحطوها هكايا في شي coin في الدار كتاخذوها. انا صراحة عجبني هاد l'ensemble هذا شخصيا، هكا عجباتني هادي، خديتها في الاخر، عجباتني هادي بزاف بزاف. كي جاتكم نتوما؟ انا شخصيا عجباتني. وهنايا هاد les lits دايرين ليهم ب2100 درهم. مهم هنا كيوجدوا حتى النويل اللي بغى يدير هكايا تزيين. راكم عارفين قريب راس العام دابا، راهم كيحطوا هادشي اللي كيحتاجوا هكايا، دايرين الاشكال ديال الشمع، ديال les sapins، كلشي كلشي كاين. المهم حتى ديال الاواني ديال ال décoration. هاد les étagères حاسبين ليهم ب130 درهم، هكا تحطوهم في الكوزينه، تحطوهم في الحمام، اللي بغيتو، كتحطوا عليهم اي حاجه. هادو منظمات ديال المعالق والماس والفراش ب 13 درهم، كيتحطوا هكا في les tiroirs د الكوزينه. وهاد les bonbonnières كبارين وثقالين، هانتوما دايرين لهم 100 درهم وصافي. انا خديت هادي لقيتها ب 60 درهم، عجباتني حتى هادي وعجبتني هاد la plante. ومازال غنشارك معكم شنو خديت اخر من ايكيا، تمشي للدار ونشارك معكم ان شاء الله بالاثمنه ديال كل حاجه. مهم ضروري راكم عارفين حنايا العيالات غادي كنمشيو للبلاصه ديال الماعن ولا الديكورات، ما يمكنش ما تاخذوش واخا غير الباروك. المهم شي حاجة خفيفه، المهم ضروري ناخذوها. هنايا هاد les supports هادو كيتعلقوا في الحيط هكايا، كديروا بالشنيور، كتدخلوا واحد جوج ديال les vis وكيلصقوا تماما في الحيط، يعني ما كيطيحوا ما حتى شي حاجه. تحطوا فيهم هكا شي ديكور، تحطوا فيهم مثلا داك الروتور د الويفي الا كان عندكم شي téléphone fixe. مهم راهم زوينين وصحاحين. هادو كانوا دايرين شي 50 درهم فاش خديتهم الواحد. والخشب ديالهم مزيان، يعني هكا كتكون الغبرة كنمسحوهم ما كيطرى ليهم حتى شي حاجه. هادي ديال الثومه، هادي كانت وصاتني ماما اخر مرة مشيت باش ناخذها لها، شفتها عندي وعجباتها وخديتها ليها. دايرة 50 درهم. هكا كتحطوا الثومه هنايا وكتردوا عليها هكايا كتمعسها مزيان، كطحنها، كتحكها. المهم هذه ديال الثومه مخيرة وما كتبقاش لكم الريحة ديال الثومه في يديكم، هذا هو المهم، وكتخرجها مزيان ومن l'inox ما كتصدي ما والو. هانتوما هذيك راه تكون عندي شي عام هادي ما وقع لها حتى حاجه. هذه العصاره ديال الحامض حتى هي غزاله، كتجبدوا الحامضه تقطعوها على جوج ولا الليمون الا كديروا نص ديال المندارين داك الصغيور وكتعصروه حتى هو، حتى هي مهمه. لا ما كيتهرس ما والو. عندي هذا الغربال هذا ب 45 درهم، زوين هكايا الكيكه اللي بغيتو تغربلوا فيه الطحين غير كمية قليله، بغيتو ديروا فيه هكايا خمارات هما تغربلوهم كينفع. و déjà راكم الا شفتوا الفيديوهات ديالي كنستعمل هادشي بزاف. خديت هذا مع هادوك les fleurs اللي منشفينهم، يعني داك الورد اليابس وكتكون فيه ريحه زوينة مع هذاك le pot اولا داك ال vase، كيجي زوين شكلا وحتى في الريحة كيعطي ريحه غزاله. وهذه اللي خديت، هاد la plante هي اللي عجبتني، خديتها هكايا زويونه فيها هكايا شكيل زوين، وخديت معاها داك le pot ال rose هو اللي عجبني هكايا فقط. يعني الاذواق تختلف، وشي مرات كتعجبك الحاجة اللي هاد المره، مرة اخرى ما تعاودش تعجبك، تعجبك حاجة واحدة اخرى. المهم هذه عجبتني خديتها حتى هي، تحط هكا في la cuisine، تحط المهم في اي coin عندكم بغيتو تحطوها فيه راه غادي تجي غزاله. نتوما شوفوا كي جات. خديت ايضا هادو صغيورين، كنت خديتهم غير ب5 دراهم، كانوا دايرين لهم promotion، كنت خديتهم ب5 دراهم. دابا راه زادوا شوية فيهم الثمن، ما عقلتش صراحة شحال حسبوا ليهم. كنت خديتهم غير ب5 دراهم، وها نتوما شوفوا شحال زويونين. كنت خديت هنا ثلاثه. خديت ايضا هادي حتى هي عجبتني بزاف، هذا الديكور هذا، ومنه كديروا فيه ديك الشميعه، كيجي شي حاجة رائعة صراحه. اما هادي كتستعملوها تعلقوها في البالكون، تحطوها هكايا في بيت النعاس بحال شي veilleuse، ممكن تحطوها في الصالون، المهم كوزينه، اللي بغيتو، فين ما بغيتو تحطوها. انايا غنطفي الضو وغادي نحط لكم واحد الشميعه غادي نشعلها. دوك الشميعات الصغيورين اللي كيتباعوا، كيكونوا حتى هما parfumés، فيهم ريحه زوينه. كتحطوها هكايا الوسط، وعندها داك الفوق محلول، يعني واخا كتسدو داك البويب ما كطفاش نهائيا الشمعه، وكتجي رائعة هادي. انا هادي صراحة عجبتني، ديروها حتى في la salle de bain، في الحمام، في اي coin، اي coin نتوما تبغيوها، كتجي شي حاجة رائعة زوينه. خديتها ب 60 درهم. بالنسبة لداك le pot خديته ب 15 درهم، وديك la plante كنت خديتها بشي 50 درهم. هادو هما الاثمنه. نتمنى المشتريات ديالي ديال اليوم تعجبكم، الجولة ديالي ديال اليوم تعجبكم. ما تنساونيش بواحد like، abonner الا كنتو اول مرة كتدخلوا القناه، وشكرا بزاف بزاف على التتبع ديالكم. حفظكم الله ورعاكم، ومع السلامه.